السلام عليكم، c'est toujours معكم عمو جامع درويش العربي. اليوم الخامس نوفمبر 2024، toujours مع ولاد الزنقة. عندنا لقاء مع خونا حميد حاج عيسى. السلام عليكم. السلام. الله يبارك. بصحتك عمي حميد، بصحتك. واش دور عمي حميد؟ واش دور عمي حميد؟ الصوار تاع عمي تحكمك على جميع. يا ودي خلينا هاد تصور فينا. يا ودي مش نصور فيكم، يا ودي مش نصور فيكم، حنا ندخلوا فيكم في العالمية وندير لكم في ال souvenir. كي تكبروا تحوسوا على ال souvenir تاعكم وين تلقاهم؟ تلقاهم عندك انت، عند عمي درويش العربي يوتيوب. دار تبقى حي. بكري اليوم الحاج. نعم. بكري شوي اليوم مش عندك طريق والله. والله غير توحشتكم برك، جيت بكرتك. قلت لعمي حميد لا ما عيطليش الصباح هذه وش بيه؟ هو ثاني راهو مريقلها مع خونا خادمها سرم رم، وانا عندي سمانه انا نقول لك حفف لي، ما حبش حفف لي. ولا ما ما غير اللي جانا. هاي الهضرة، شفت الهضرة. سمع عمي حميد راهو من اللي جانا. مليح اخويا مليح. ها بصحتك عمي حميد بصحتك. والله والو، حبيت برك نماركيلو le point باش نعتلو باللي الدنيا هذه مش دنيا بالوجوه. لا اخويا بالوجوه. هاك تشوف. لا راح سمانه. تحبس باص تحب العشية. راح ماشي خاسرين معاك. طيح انا اللي جا. يا ولد شحال نقول لك، انتم ما عشتوا ما خليتونا نعيشوا. هاو عمي حميد يشهد، هاو عمي حميد تسقسيه. كاين عمي حميد ولا ما كاش؟ ما كاش هذا. ويا عمي حميد راك حتدخل اليوتيوب من الابواب الواسعة، دير حسابك برك. اليوتيوب عمي حميد تاع اليوتيوب، دوك كاين واحد الحاجة اسمها اليوتيوب وحاجه اسمها الفيسبوك والله لا عيب عليك الحاجة خويا. لا هذا لا هذا كي نسى. لا لا الحمد لله. هذا هما تاع بكري les hommes. لا تدير في الماسك ودير في ال gommage ودير في هذيك، هاك تحب. كاين ولا ما كانش؟ نديروها.